طلعي الملف كان بخزانتها لنيشا، هي سحبت ودائع الأولاد وهي الوصولات. أنا هلأ فهمت الموضوع. نيشا سحبت الودائع وحطت المصاري بحساب أبوها، ورجعت سحبت المصاري وحطتهم بغرفة عمي على أنهم المهر اللي طلبوه. طيب نحن ما فينا نتأكد من المعاملات اللي صارت؟ لا ما رح نقدر، كان فينا لو كانت المعاملات على النت، بس هيك كتير صعب، وانتي بتعرفيها لنيشا رح تقول إنها صدفة. لازم نلاقي طريقة لنثبت إنها هي اللي سحبت الودائع. ايه سمير، سمير صار معك شي جديد؟ قول. لا أدي، ما رح تزبط الكفالة ليكون عنا أدلة. سمير بترجاك تستعجل كتير وتعمل أي شي بتقدر عليه فوراً، أنا ما فيني خليهم هيك قاعدين بالسجن، بترجاك. أنا بس عم فكر يا ترى شو بيكونوا عاملين وهن بهالحالة هي بالسجن. طبعاً أنا متأكدة أمي ما حدا بيعرف آدي قدي. على الأغلب هلأ بلش يكتشف شي من اللي أنا عاملته، وهالشي رح يكون كتير خطير علي يا أمي. شو بدي أعمل؟ ماما، ماما، أنت رجعتي؟ شو هالسؤال بنتي؟ طبعاً أنا رجعت، شو مو شايفتيني يعني؟ ماما ليكي أنا جبت لك عشاء لتاكلي. حبيبتي، ماما رح تقعد معكم بكرة ونحكي كتير شغلات، ماشي؟ بس بدي هلأ تتركوني لحالي لو سمحتوا، ممكن؟ باي. ماما، بابا شخص كتير منيح، قالنا رح ترجعي وفعلاً انت رجعتي، وحتى مو بس هيك، هو رجعك مع انه ما حبسنا حالنا بغرفتنا مثل ما قلتي لنا. ايه كتير حلو، بابا كتير منيح، بابا رائع، بابا بطل كمان، مزبوط. يلا حبيباتي بسرعة روحوا على تختكم، صار وقت تناموا مو؟ باي. ماما، نحن بدنا ننام جنبك. أمي دقيقة حبيبتي، ماما اليوم ما أنا قدرانة لأنه هي كتير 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 تعبت اليوم. خلص بوعدكن يا أحلى الأميرات، بكرة رح نتغدى سوا ورح نقضي أحلى أوقات مع بعضنا، وبكرة رح نام جنبكن وشو ما بدكن رح ساوي، بكرة كله لإلكن. بس هلأ اتركوني لحالي ممكن؟ لو سمحتوا. يلا حياتي روحوا، يلا روحوا. ماشي ماما، رايحين. هلأ بابا بينيمنا. ايه. خلصوني بابا بابا بابا. ايه امي. الو ماما. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.